نذكر المرحوم والشهيد عباس عبيد رحمة الله عليه ولا كل أمواتكم. أبيات الدعاء ونسألكم الدعاء. شو تقول بلسان الحال؟ أنا ليش بي محل شال وابعد، أنا من راح الأخل الدار ما رد. شو يرده بعد؟ شنو اللي يظل عندك بينك وبين أخيك؟ بس صورته قبال عينك. ويا ليش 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 البي محن راح. انت تقول للعباس وابعد وابعد من راح الاخ للدار ما رد، نحل عليه اليوم من هدي يا اخويا. شو اسوي انا؟ شو اسوي بخي الاخ لو راح يهد الحيل فقده ويحن الاصفاح. اي والله اي ويحن الاصفاح. يا عزيز الاخو وشلون لو طاح يا ابن امي. عزيز الاخو وشلون لو خايف كسرتنا كبيرة، راح النشاب ابن العشير.